وهند كانت من الناس اللي جات لها فتره كانت عايزه تخلص من الدنيا باللي فيها، حصل. لكن ورجعت بقوه وعندها طاقه ايجابيه حلوه قوي قوي قوي. اهلا بيكي يا هند. اهلا بحضرتك. كمان برحب بالاستاذ حسن خليفه. الاستاذ حسن هو موظف في احدى الشركات ودخل في غيبوبه. خلاص قالوا خلاص ده راح، بس الحمد لله رجع، ورجع برضو بشكل مختلف. برحب كمان باحمد يحيى. احمد يحيى صانع محتوى مشهور على السوشيال ميديا. احمد كان عنده تجربه مع الادمان وبرضو خلاص باعد تماما، وبالعكس انت دلوقتي بتساعد اي حد عايز يرجع من الطريق ده. الحمد لله. خلينا نبتدي مع هند. انا مش هحكي حاجه خالص، انا عايزاكي كده في جملتين 3 4 تحكي للناس حكايتك. نبتدي من الاول خالص. ان انا كنت عايشه بره مصر، ونزلت اول مره خالص وقت ثانويه عامه وكده، فكان بيحصل زي تنمر عليا من الناس، لان انا كنت عايشه في السعوديه. فالناس بتتعامل مع الحد المختلف دايما ان هو يعني غريب، وفي سخافه ورزاله. ده حقيقي. وابتدى مستواي ينزل خالص في التعليم. ف يعني كنت بروح هناك اقامه وبرجع مش عارفه اتعامل مع حد وماليش صداقات، واهلي كمان كانوا شداد لان ما كناش عارفين البلد كويس، فما كانش عندهم ان انا اطلع او حد يدخل لي البيت كزمايل او اخوات. في القاهره ولا في اسكندريه؟ اسكندريه. تمام. فما فيش جو الصداقات وكلام من ده، وكمان انا مختلفه، فكان طول الوقت انا منعزله. اتعزلتي؟ ده حقيقي. بس كنت بقرا بقى وبكتب وبرسم وبعمل حاجات كتيره قوي وبغني كمان، بس ما كنتش ليا صداقات. فلما جه مستواي نزل في الدراسه فكرت انتحر اول مره. كنت صغيره قوي، كنت حوالي 14 مثلا. كان عن طريق يعني ان انا حاولت اقطع شراييني. حاولتي مش فكرتي بس؟ لا حاولت، لان يعني تمام. ده كان عندك 14 سنه، في فتره مراهقه، حسيتي بتنمر، زعلتي، اتضايقتي، فقلتي يلا بالدنيا باللي فيها. حصل. وبعدين اللي حصل ان انا بعدها حصلت لي حادثه حرق، بس ما كانش انتحار. بس وقتها المفروض ان انا كنت يعني اصوت، اعمل اي حاجه، اصرخ، اعمل اي حاجه. انا ما اتكلمتش. ايه اللي حصل؟ قلت لقيت ان هي فرصه بقى. كان عندك كام سنه وقتها؟ 15. وحصلت حريقه يعني حريقه في البيت، وكان حصل قبل كده مع ماما وكذا حد يدخل المطبخ ان هو هدومه يمسك فيها نار، بس انا مسكت فيا، كان في شال كنت حاطاه فمسك فيا، فالمفروض ان انا اصرخ، ما عملتش اي حاجه. استسلمتي؟ لان كنت عايزه خلاص. فدي تاني مره، بس ماما انقذتني. بعديها ده في ثالث رابع. برضه في الكليه، يعني بعد ما طلعت الموضوع دوت الحرق بقى وكده، التنمر بقى والرفض ورفض الاختلاف. هما بيتنمروا عليكي عشان انت يعني مش ايه السبب؟ دلوقتي انا بقيت مختلفه والحرق. الصور دي كان ده سبب التنمر بعد الحرق. فبقى التنمر بقى مش عشان انت مختلفه او كنت عايشه بره فمش عارفه طريقه الكلام واللبس بتاعت البنات ساعتها، لا انت بدا يبقى في نوع تاني بقى من التنمر علشان شكلك بقى مختلف. في الدراسه، الارتباط والزمايل. انا لحد النهارده ما اقدرش اقول عندي مثلا بيست فريند وحد قريب مني وكلام من ده. لحد النهارده في ناس كتير معارف، بس ما حد يعني هم بيحسوا ان انا مختلفه، وانا خلاص. انت ما ارتبطتيش حتى؟ لا اتخطبت كتير، بس برضو الاهالي طول الوقت انت ايه اللي يجبرك تاخد واحده عندها حرق؟ يا سلام. انا 39 دلوقتي. صغير. والله صغير. وبعدين بداتي تحسي بان انت في اختلاف علشان في رفض المجتمع، رفض. يعني كان في جيران مثلا يجوا عندنا البيت ياكلوا معانا ومش عارف ايه، هم قرفانين حتى ان انا امسك الاكل واقطعه. فكنت عايزه اخلص من الموضوع ده، يعني خلاص بقى انا عايزه انتحر بقى بجد. حاولتي تنتحري تاني؟ لا لسه تاني. عملتي ايه طيب المره دي؟ المره دي كان جدتي الله يرحمها كان عندها برشام قلب، كان الكلام دوت 2000، وحاولت اخد برشام وقتها بس كتير بقى، جالي هبوط ووقعت وودوني المستشفى مش عارف ايه، وانقذوك واتلحقت. اخر مره خالص فكرت اعمل الموضوع ده داخل انتحاريه بقى 2012. كنت اتخطبت كتير، وده كان اكتر حد انا كنت متعلقه بيه بقى، وجبت فستان الفرح بقى وخلاص هنرتبط وكل حاجه. سابك؟ ندل. سابك عشان خلافات عاديه ولا سابك عشان كانش في خلافات اصلا؟ عشان القصه دي اتلكك عشان اهله. ولما حاولت بعد كده اواجهه لقيته يعني بيكذب كمان.
فده كان 2012. دي اخر انتحار. مم. عملتي ايه؟ خدت برشام كتير وعملوا غسيل معده في المستشفى واتلحقت. جوز اختي الله يبارك له يعني هو اللي لحقني وقتها. كان اهلي مسافرين في السعوديه، وجوز اختي كان خطيبها وقتها، خدني على المستشفى جري ولحقني. بس كانت اخر مره بقى. ويا رب تبقى اخر مره. انت لا مش خلاص هتعملي كده بقى. تاني، لان احنا عايزين دلوقتي لا. نقول انه مفيش حاجه ولا حد، يعني لا حاجه ولا بني ادم او شيء عموما يستاهل ان انت تفكري ان انت تتخلصي ده من حقيقي. حياتك. والناس كده كده بطبيعتها سخيفه، يعني الناس بتتنمر ده طول حقيقي. الوقت، ومفيش حد بيعجبه حاجه طول الوقت، وطول مم. الوقت حتى لو انت ما فيكيش غلطه هيطلعوا لك ده غلطه. حقيقي. فدي حاجه مش تصدقي. بس انا عارفه انه ساعات الواحد الضعف الانساني بيخليكي تبقي، بس انت دلوقتي مش كده خالص. لا انا مش، انا 2018 قررت ان انا اغير حياتي وحياه ناس كتير قوي.